السلام عليكم. عاملين ايه يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير. عايزه اقول لكم النهارده انا عملت لهم شويه حواوشي، حاجه كده طعمه خرافه جميل جدا واقتصادي معايا، ومش مش مكلف خالص. بتمن رغيفين من بره هتعملي الوليمه دي كده كلها. تعالوا كده اقول لكم انا عملتها ازاي والتكلفه كانت ايه، وعمل معايا كام رغيف حواوشي. بصوا بقى، ده كفايه كمان ان نظافته اللي انت عاملاه في قلب البيت، وريحته حاجه كده ما شاء الله ما شاء الله. واعملها لك ازاي؟ تعمليها على البوتاجاز من فوق وفي الفرن كمان، واللي اختيار ليكي. يلا بينا نبدا. انا رحت هنا كده جبت كيلو، نص كيلو لحمه ملبسه، انا عايزاها يكون فيها نسبه الدهون عاليه. تمام. وجبت كمان كوبايه من فول الصويا، نقعتها في شويه ميه سخنين. تمام. هي كوبايه واحده بس، مش هنكتر. بس عايزه اقول لك الكوبايه ديت هتضاعف معاك الكميه وهتعمل لك بسم الله ما شاء الله، يعني حاجه كده، شويه حواوشي محترمين. جبت كده الكبه بتاعتي ونزلت عليها ببصلتين وفصين توم وقرن فلفل شطيطه وقرن فلفل روم. الفلفل الحامي حسب الرغبه، لو انت مش عايزه تحطيه خلاص، بس انا حبيت احطه كده عشان يعطي طعم حلو للحوش. ونزلت بعودين، بس عودين من البقدونس، ما تكتريش. هنمسك هنا كده بقى الفول الصويا بتاعنا بعد ما قعد شويه في الميه السخنه. انا سبته بتاع حوالي نص ساعه، وهمسكه كده هفرمه كويس جدا مع مع الخلطه اللي احنا حطيناها مع البصل والثوم والفلفل. تمام. زي ما انتم شايفين كده اهوت، بص لونه اتغير اهوت وبقى مندمج كده مع البصل. هنزل كده باللحمه المفرومه بتاعتي. زي ما قلت لك انا عايزه اللحمه المفرومه بتاعتك يكون فيها نسبه دهن. ممكن لو عندك كمان ليا من ليا الخروف تحطيها، يعطي طعم حلو قوي قوي. انا هنا جبت كده كيس البهارات بتاعه الحواوشي، بصراحه بينجز معايا وطعمه بقى حلو جدا، وفيه كل التوابل اللي انا محتاجاها. انت بس ممكن تضيفي تزودي بس الملح حسب ما انت ما عايزه. بصوا هنا الخلطه بقت عامله ازاي، عايزه اقول لكم ريحتها كانت جميله جدا جدا. طبعا عشان نزود ريحه احلى واحلى، هنحط كده حته فحمايه، واقوم مغطياها كويس، عشان خاطر انا عايزه البخار ده يتغلغل جوه اللحمه. عايزه اقول لكم انا ساعتها الريحه كانت جميله جدا. انا عملت الحاجات دي كده كلها في نفس اليوم واشتغلت فيه في نفس اليوم. لو انت حابه تعملي كده وتشيليه في الفريزر وتطلعي وقت ما تحتاجيه، هينجز معاكي قوي. انا هنا كده جبت العيش اللي هو البلدي الصغير. انا جبت الصغير ليه؟ عشان خاطر انا ولادي صغيرين. لكن لو انا عايزه بقى تعملي اللي هو الحجم العيش اللي هو الكبير، دي حاجه ترجع لك. بس انا عامله هنا الصغير عشان خاطر ما يبقيش منهم وكده، ويهدر من الحواوشي. بصوا هنا كده انا بحاول اوزع الحواوشي في في جميع اركان الرغيف. هعمل هنا واحد تاني هنا، بس اهم حاجه اهم حاجه يكون العيش صابح، يعني ما يكونش بايت، عشان خاطر ما يقطعش منك واللحمه تقع منك من الجناب. لازم تكوني جايباه كده من الفرن. ويا ريت كمان لو تقولوا له انا عايزه عيش حواوشي، ده بيبقى الخباز بيبقى عارفه وبيديهولك، بيبقى عارف انت هتعملي فيه حواوشي وكده، فبيديهولك غير اي عيش. لكن ما تجيبيش مثلا العيش اللي هو وشه بقى محروق قوي من فوق، لان احنا لسه هنحمره فهينشف معاك ويبقى مش حلو. بصوا هنا نص كيلو لحمه عملت معايا قد ايه؟ عملت معايا اكتر من 20 رغيف، اكتر من 20 رغيف. عايزه اقول لكم كانت بصوا الوصفه بتاعتها كانت جميله جدا وموفره جدا، والرغيف ما شاء الله مليان بسر المكونات الخلطه اللي احنا حطيناها كده كلها. بصوا بقى انا هنا هحمر شويه كده على البوتاجاز من فوق، والباقي احطه في الفرن. انا هنا كده حطيت حبه زيت ومعلقه ليا، لو ما عندكيش ليا خلاص. بس انا حسيت ان كميه الدهون كتيره قوي، قمت مقلله شويه من الطاسه. طبعا انا هعمل كمان حواوشي بالجبنه الموتزاريلا، ده اللي حابه انا عندي هنا مش بيبقى مطلوب قوي، بس انا بحبه انا وبنتي الصغيره، فانا بعمل جميع الاذواق انا جبت هنا كده صاج وحطيت عليه كده الحواوشي ده اللي انا هدخله في قلب الفرن. جبت هنا كده شويه من الماده الدهنيه اللي انا قلت لكم شلتها من الطاسه، عشان كنت حسيت الماده الدهنيه كانت كتيره قوي في قلب الطاسه، فشلت كده نصها كده وقمت دهنه بالوش العيش. تمام. طبعا انا مش هكتر قوي من الماده الدهنيه، عشان خاطر اللحمه بتاعتنا فيها نسبه دهون، بس احنا بس كده بنلمع الرغيف عشان خاطر ما ينشفش مننا في قلب الفرن ويعطي طعم حلو. طبعا انا قايله لكم السمنه ديت ليا على شويه زيت. لو ما عندكيش اللي تقدر تحطي سمنه، تقدر تحطي زيت بس، سمنه بس، زي ما انت ما عايزه.
انا هنا كنت مسخنه الفرن على درجه حراره 180، احط الرف اوسط وهسيبه بقى يعيش مع نفسه شويه في الفرن. ده الحواوشي اللي انا سويته على البوتاجاز من فوق. بصوا ولا ناشف ولا محروق ولا اي حاجه، وطعمه كان جميل جدا جدا يا بنات والله. ودي كمان برضو اللي طلع من الفرن اهو. بصوا كفايه بقى ريحه البيت وحلاوته كده من الريحه، جميل جدا. بصوا عايزه اقول لكم بصوا طري ازاي، ولا نشف من هنا ولا اي حاجه خالص. وده اهو ابو جبنه، بس طبعا هنا كان سخن جدا. انا هنا ما كنت صابره اللي انا استنى لما يبرد، عشان خاطر انا عارفه لو استنيت احنا كده كده هناكله مش هنستنى عليه. فكان سخن جدا، فحاولت بقدر الامكان اوريكم يعني شكله كان عامل ازاي. انا ما كنتش قادره امسكه حرفيا من كتر السخونيه. عايزه اقول لكم بقى الخلطه دي كده جربوها والله العظيم يا بنات، موفره جدا جدا والطعم جميل جدا، وكفايه ان انت عاملاه في قلب البيت. يعني انت ضامنه نضافته وضامنه اللحمه بتاعتك اللي انت حاطاها لاولادك، يعني كان ما شاء الله حلو قوي قوي. ويعني انت هتعملي منه كميه، يعني انت تقدري تعملي الكميه دي كده كلها وتحطي بقى في الفريزر وتطلعيه وقت ما تحتاجي، يعني يا دوبك على التسويه بس. والله يا بنات رحت سالت على الرغيف بره لقيته ب35 جنيه، يعني الرغيف قد ده كده ب35 جنيه. فحرام ان احنا اصلا نشتريه. لو انت عندك بقى يعني اطفال كتير وكده، حرام تشتري حاجه زي كده، والرغيف كمان مش هيشبعهم. يعني انت لو جبت نص كيلو لحمه وعملت كده والله العظيم هيوفر معاك كتير قوي ويكفي. وبعدين كمان هناك مبيبقوش حاطين لحمه بلدي صافي، عمرهم ما يحطوا لك لحمه بلدي صافي في قلب الرغيف، لازم هيكونوا مخلطينها بمستورد. انت لو رحت جبت نص كيلو لحمه بلدي وعملتيه بالطريقه ديت، بصي يعني هتدعي لي عليه. اتمنى تعجبكم.